وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. كل شيء وكيل. سبحان الله. ما شاء الله. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، عظمت قرآن. ناری القرآن زندہ باد، ناری القرآن زندہ باد، ناری القرآن زندہ باد، ناری القرآن زندہ باد. ماشاءاللہ ماشاءاللہ آمین. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض. له مقاليد السماوات والأرض. والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. سبحان الله. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. فلله فاعبد وكن من الشاكرين. تکبیر، نعرہ تکبیر، عظمت قرآن. ناری القرآن زندہ باد، ناری القرآن زندہ باد، ناری القرآن زندہ باد. جامع ازہر زندہ باد، جامع ازہر زندہ باد، جامع ازہر زندہ باد. اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك
الله سبحان الله. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد بل الله فاعبد بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. سبحان الله. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. नारे तकबीर, जोर से जी, जोर से नारे तकबीर, नारे तकबीर, अज़मत कुरान, क़ारिउल कुरान, नारे तकबीर। سبحان الله. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والأرض جميعا قبضته يوم القيامة وما قدروا الله حق قدره بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه नारे तकबीर, अज़मत कुरान, शेख महमूद, शेख महमूद। जामे अज़हर जिंदाबाद, जामे अज़हर जिंदाबाद, जामे अज़हर जिंदाबाद। بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. بل الله
فاعبد وكن من الشاكرين وما قدروا الله حق قدره وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه. سبحان الله ما شاء الله. شادي محمد مصطفى شادي صحابة عظمة القرآن قارئ القرآن قارئ القرآن ما شاء الله شيخ يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. وما जिंदाबाद।
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله ما شاء الله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر